اذا كنتي مرا حبسي ما تبدليش، اسمعي لي حتى الاخر. حنا كامل ولاد ادم عليه السلام، انتي اختي وربي سبحانه يشهد عليا كيما نخاف على روحي نخاف على اختي. محمد عليه الصلاة والسلام صلي عن بي ياك مبعوث لينا، اسمعي مليح وش قال: نساء كاسيات عاريات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. déconnectez من هذه الدنيا وتبعي معايا مليح. كاسيات عاريات، لابسين بصح ما همش لابسين، فيزو mini deux pièces في البحر. يا اختي اقسم بالله غير نخاف في بلاصتك لو كان يجي ليك ملك الموت وانتي باللبسه هذيك. بالله عليك هذه الدنيا تستاهل تتعذبي على جالها؟ خرجي من راسك بليس والتوسويس وهدرة الناس والخرطي هذا كامل، اخرتها نموتوا ونروحوا من هذه الدنيا. ربي سبحانه قال للرسول صلى الله عليه وسلم في القرآن: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. يا أختي راني قلت لك اللي عندي واللي راني قادر عليها، ندعي لك ربي يهدينا ويهديك، صح انا ما راحش ندخل معك لقبرك والقرار يولي ليك. اللهم قد بلغت اللهم فاشهد.